Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Chers élèves, j'espère que vous allez bien. Alors aujourd'hui, je vais vous expliquer deux exercices sur les vecteurs. Donc, essayez de recopier les deux exercices et de les résoudre vous-même. Puis, continuez la vidéo pour regarder l'explication. Je vais essayer d'expliquer en français et en arabe parce qu'il y a des filières en français et d'autres en arabe. Donc, j'espère que vous comprenez bien les exercices. Sinon, envoyez-moi un message sur le numéro affiché dans la description et je vais essayer de vous expliquer mieux. Donc, avant de résoudre ces exercices, je vous conseille d'aller voir le cours et vous trouverez le lien sur la description. إذا ننطلق على بركة الله في حل التمرين الأول. Mais tout d'abord, je vais essayer de vous expliquer un truc. Lorsque vous avez, par exemple, AB plus BC. Donc, ملي كيكون عندي طرف ديال المتجهة الأولى هو أصل المتجهة الثانية. كيمشي هذا الطرف مع هذا الأصل فكتبقى عندي AC. الريزولتا ديالها هي AC. مي خاص يكون الطرف ديال المتجهة الأولى هو أصل المتجهة الثانية. يعني الحرف اللي كتسالي به الأولى هو اللي كتبدا به الثانية. دوطخ فاسون. مثال آخر AB moins CB. بيان سور هادشي كله متجهات. AB moins CB كتعطينا هنايا AB وهاد موان سي بي ممكن نرجعوها حتى هي بي سي. هاد سي بي ممكن ترجع بي سي ولكن اكونديسيون ان هاد لو موان يولي بلوس. دونك الا بغيت نقلب الاصل مع الطرف فهنا الشرط الوحيد هو انني نقلب حتى الاشاره تولي بلوس بي سي. علاش كنديرو بحال هكا؟ باش يولي عندي هنايا الطرف ديال المتجهه يولي هو الاصل ديالها وبالتالي صبح بامكاننا اننا نحيدوه مع الطرف ديال المتجهه الاولى وكيف درنا في المثال الاول غتبقى لينا AC. دونك هذا غير شرح بسيط باش غيعاوننا في ليكسبليكاسيون ديال ليكزارسيس. نقطه اخرى مهمه في التمرين هي ملي كيكون عندنا ان فيكتور AB cela veut dire que A est l'origine ديال هذا الفيكتور. دونك A غنسميها l'origine يعني هي الأصل ديال المتجهة. أما B فهي l'extrémité. دونك B هي الطرف ديال المتجهة. هذه هي الأصل ديالها وهذه هو الطرف ديالها. دونك الأصل هو A والطرف هو B. باغ اكزومبل عندنا هنايا AB plus CA plus BC. غناخد AB غنكتبها. Puis, je vais chercher un autre vecteur qui a l'origine B. نقلب على متجهة أخرى اللي الأصل ديالها هو B باش نكتبها حداها. عندنا هنايا CA وعندنا BC. دونك شكون فيهم غتكون هي BC غنكتبها حداها باش غتمشي ليا B مع B وتبقى ليا AC. من بعد غنكتب هذيك اللي بقات حداها. هي AC مشات B مع B بقات ليا AC. دونك غنكتب CA. عندي la même chose, la même remarque. L'extrémité de ce vecteur هي نفسها l'origine de l'autre. donc غتمشي هذه مع هذه غتبقى لينا AA. ملي كتبقى لينا AA يعني l'origine et l'extrémité هو نفس الحرف. cela veut dire ونفس النقطة. cela veut dire que AA هي المتجهة المنعدمة. donc est égal à 0. on passe maintenant un deuxième exemple. OA plus CD plus BC. Donc, comme toujours, je vais écrire OA, puis je cherche un autre vecteur qui a A dans l'origine. Donc, نكتبو OA ونجيب حداها AB. حيت AB هي اللي الأصل ديالها هو A. Donc, OA plus AB علاش؟ باش تمشي A مع A وتبقى لينا OB. نمشيو نقلبوا على شي وحده اللي كتبدا ببي باش تمشي لينا مع AB. دونك اللي كتبدا ببي هنايا هي
بي سي غنكتبها حدا ا بي باش تمشي بي مع بي وتبقى لينا ا سي. ثم من بعد غنقلب على دو زوترو فيكتور باش نختزلهم مع بعضياتهم، وهما اللي بقاو اصلا. عندنا سي دي وعندنا دي او. دونك سي دي كتسالي بالدي يعني الطرف ديالها هو دي، والدي او كتبدا بالدي يعني الاصل ديالها هو دي، يعني لوريجين ليكستريميتي ديال الاولى هي نفسها لوريجين ديال الثانيه. دونك غتمشي دي مع دي غتبقى ليا سي او. فوالا ا مشات مع ا بقات لينا او بي. كتبنا هنايا بي سي، ثم غتمشي لينا عندنا سي دي مع دي او غتمشي دي مع دي غتبقى لنا سي او. شنو غنديرو من بعد؟ غادي تمشي هنا بي مع بي غتبقى لينا او سي بلس سي او. دونك لاحظوا معايا هنايا عندي او سي مع سي او، تمشي سي مع سي اش تبقى لينا؟ غتبقى لينا او او، وبالتالي هنا عندي المتجهه المنعدمه اللي كتعطينا زيرو. في هاد ليكزامبل عندنا او ا، كنكتب او ا، عندنا هنايا موان بي اف. عندنا لا بوسيبيليتي باش نردوها اف بي، ولكن قلنا ا كونديسيون هاد لو موان يولي بلس. دونك الموان نرجعو بلس، بي اف غتولي اف بي، ونكمل ا اف او بي. شنو غندير دابا؟ غناخد او ا بلس اف بي بلس ا اف بلس او بي، باش غنبدا نقلب ديما على دو فيكتور اللي غتكون فيهم ليكستريميتي ديال الاولى هي نفسها لوريجين ديال الثانيه. دونك او ا الا كتبتها هنا شنو غنكتب حداها؟ غنكتب حداها ا اف باش تكون ليكستريميتي ديال هذه هي لوريجين ديال هذه، و اف بي غنكتبها حدا او بي. غنمشي هنايا نحيد ا مع ا غتبقى ليا او اف هي هذه، اف بي بلس او بي غير كنعاود نكتبهم. من بعد او اف بلس اف بي غتمشي بي مع بي وغتبقى ليا او بي ايسي و او بي هنايا. دونك او بي بلس او بي هي 2 او بي، اكس بلس اكس هي 2 اكس. في هاد ليكزامبل عندنا 4 ا بي بلس 3 بي او موان بي ا موان 2 او بي. غادي نكتبو 4 ا بي هنايا وغادي نجيب حداها موان بي ا، ها هي موان بي ا هنايا. علاش؟ حيت ا بي ممكن نقص منها بي ا. كيفاش غنديروا ليها؟ غنشدو بي ا غادي نرجعوها هي ا بي بلا ميم كونديسيون اللي هضرنا عليها توطالور، هي انني لو موان خصو يولي بلس. دونك بي ا غتولي هي ا بي باش بشرط ان لو موان يولي هو بلس. نكملوا الشيء الاخر اللي بقى. دونك عندنا بلس بي او نكتبها هنا، موان دو او بي نكتبها هنا. ولات عندي 4 ا بي بلس ا بي بلس 3 بي او بلس 2. شنو درنا لهادي؟ دونك كانت او بي ولات بي او. علاش؟ باش تحسب لينا مع هاد بي او. ميمكنش نحسبو بي او مع او بي، خصنا نردوها حتى هي بي او باش تولي بي او بلس بي او، ولكن لا كونديسيون هو ان هاد لو موان يولي بلس. دونك بلس 2 بي او. 4 ا بي بلس ا بي هي 5 ا بي، بحال قلتي 4 اكس زائد اكس هي 5 اكس، وهنا 3 بي او بلس 2 بي او غتعطينا هي 5 بي او. 3 اكس زائد 2 اكس هي 5 اكس، 3 القلمات زائد 2 قلمات هي 5 القلمات. شنو غنديرو دابا؟ on va faire la factorisation. Le facteur commun c'est 5. Facteur 2 AB plus BE. Donc غنحسب AB مع BE. عندنا هنايا l'extrémité هو l'origine ديال هادي، alors غتمشي B مع B غتبقى ليا AE، والحل هو 5 AE. L'exercice numéro 2. ABCD est un parallélogramme de centre O. On va dessiner un parallélogramme. Je vais dessiner le centre O باش بالالتقاء القطرين يعطينا le centre O. La question c'est réduire les sommes vectorielles. On a petite la question numéro 3 parce que c'est la question la plus simple. Donc on a AD plus CB. قبل ما نبداو في
لا سوليوشن غنشرح لكم واحد المساله. جو برون ان كرايون. دونك عندنا في الباراليلوغرام بعض المعلومات، وهي ان الاضلاع المتقابله تكون متقايسه، يعني AB est égal à DC، BA est égal à CD. خصني نمشي دائما بنفس الاتجاه. دونك الا مشيت من A حتى ل B، هنا خصني نمشي من D حتى ل C، ونقول ان AB est égal à DC. الا مشيت من B حتى ل A، حتى هنا كنمشي من C حتى ل D، يكون عندي نفس لا ديريكسيون، يعني BA كتساوي CD. La même chose ici, AD est égal à BC. Dans le sens contraire, DA est égal à CB. نشوفوا l'exemple الأول. AD plus CB. Donc هنا عندي من A حتى D. عندي هاد المتجهة هادي. plus CB. يعني plus هاد المتجهة هادي. لاحظوا معايا أن ما عندهمش لو ميم سونس. دونك في الباراليلوغرام شنو قلنا؟ أن إلا عندي CB فهذاك يعني انها كتقيس ليا دي ا. غنشد هاد ا دي غنخليها نكتبها عادي هنايا، وغنخدم على سي بي. دونك او ليو ديكريغ سي بي غنكتب المتجهه التي تقيسها، وهي دي ا، هي هذه دي ا. وبالتالي غادي نكون حصلت على الشرط اللي كنتكلم عليه دائما، هو انني يكون عندي ليكستريميتي ديال لو بروميير فيكتور هو لو ميم، يعني في لوريجين ديال لو دوزيام. تمشي دي مع دي غتبقى ليا ا هي المتجهه المنعدمه وغتعطينا 0 tout simplement. Je passe à la deuxième exemple. Au deuxième exemple, donc BC plus BA. عندي هنايا BC يعني انا جاي دابا في هذا لو سونس هذا من B نحو C plus BA plus BA يعني من هذا لو سونس لهذا لو سونس، يعني انا غادي بحال هكا عندي BA. بغيت ندير BC plus DA غادي جو في غاردي BC غنكتبها عادي، هاد BC غنكتبها هنا وغنخدم على BA. هاد BA قلنا في الباراليلوغرام شنو كتقايس؟ كتقايس دائما الضلع اللي اون فاس معاها وفي نفس الاتجاه. دونك BA غتقايس ليا CD، غنجي او ليو ديكريغ BA غنكتب CD، وبالتالي غنكون حصلت على سي في الطرف ديال المتجهه الاولى، وفي الاصل هي المتجهه الثانيه. غتمشي سي مع سي غتبقى ليا بي دي، وغتكون هي الريزولطا ديالي. نشوف المثال الاخر. عندي بي ا يعني من بي نحو ا بلس دي ا بلس دي ا يعني من دي نحو ا. دائما غادي نخلي هاد بي ا اللي عندي في الاول غنكتبها هنايا، دونك ما كاينش مشكل. غنمشي للثانيه اللي هي دي ا نخدم عليها. او لو ديكريغ دي ا غنكتب المتجهه التي تقيسها. شكون اللي كيساوي ليا دي ا عفوا ماشي بي ا. دونك شكون اللي كيساوي ليا دي ا؟ هاد المتجهه اللي من هنا حتى لهنا شكون اللي كيساويها؟ هي اللي اون باراليل معاها، هي سي بي. دونك او لو ديكريغ دي ا جو في écrire سي بي. فوالا au lieu d'écrire DA je vais écrire CB. BA plus CB إلا لاحظتوا راه عندي هنا الأصل وعندي هنا الطرف. الأصل ديال هذه هو الطرف ديال هذه. ماشي ضروري نكتبوها على هذا الشكل، ماشي ضروري دائما نكتبو باش تبان مزيان، ماشي ضروري دائما نكتبوها على هذا الشكل CB plus BA باش تبان لكم. دونك هنا الا كتبت هكا غتبان لكم مزيان. كتبتها ديال الاولى وعاد كتبت حداها الثانيه. دونك CB زائد BA كتمشي مع B كتمشي B مع B كتبقى CA هي هذه. دونك الا شفتوها في هذا الوجه الاخر ما تلفوش، راه هذه هي هذه، غير هنا كتبنا سي بي هي الاولى وهنا كتبنا بي ا هي الاولى. في المثال الموالي عندنا دي سي بلس بي ا. دونك غادي نخلي دي سي كيف قلنا دائما كنعاود نكتبها هي، كاين حتى شي مشكل. كنمشي لبي ا كنخدم عليها. دونك عندي بي ا. شكون اللي كيساوي ليا بي ا؟ اللي كيساوي بي ا هي سي دي. من بي نحو ا وهنا من سي نحو دي، هي المتجهه التي تكون يعني متوازيه معها، ولكن نمشي في لو ميم سونس. ماشي انا عندي بي ا ونمشي ندير انايا دي سي، بي ا غادا هكا ودي سي غادا هكا، لا يكون عندهم لو ميم سونس. دونك نعوض بي ا بسي دي، جوجهم في لو ميم سونس. بي ا نعوضها بسي دي غتولي عندي هنايا سي في ليكستريميتي وفي لوريجين. تمشي سي مع سي غتبقى ليا دي
دي عفوا دي دي. اذا دي دي هي المتجهه المنعدمه، غتعطينا صفر. مشات سي مع سي، بقات ليا دي دي هي المتجهه المنعدمه هي صفر. مثال الاخر ا بي بلس ا دي، غنكتب ا بي هنا عادي، ا دي غادي نجي نقلب على المتجهه التي تساويها. ا دي شنو اللي كتساويها؟ كتساويها بي سي، دونك نجي نكتب بلاصتها بي سي او لو ديكريغ ا دي جو ديكريغ بي سي. كيولي عندي الطرف ديال هادي هو الاصل ديال هادي، يعني ليكستريميتي ديال المتجهه الاولى هي نفسها لوريجين ديال المتجهه الثانيه، كتمشي لنا بي مع بي كتبقى لينا ا سي. فوالا ا سي. دابا عندنا ثلاثه ديال المتجهات ا بي بلس سي ا بلس دي سي. نبدا بالدي سي، نكتبها هي الاولى. علاش؟ حيت عندي هنايا سي ا، باش توضح باش تبان الصوره. دونك دي سي ليكستريميتي ديالها هي سي، و سي ا لوريجين ديالها هو سي. دونك باش تمشي سي مع سي نجيب ا بي نكتبها حداهم. دونك هنا قلنا غتمشي سي مع سي، غتبقى لينا دي ا، نكتب دي ا ونكتب حداها ا بي. هنا حصلت على متجهتين اخريتين ا تمشي هنايا مع هادي، تبقى ليا دي بي ونكتب الريزولطا هي دي بي. نرجعو دابا ليكزارسيس. لوطر كيستيون مونطري كو OA plus OB plus OC plus OD est égal à 0. Donc, comment on va expliquer cela? On a déjà ABCD est un parallélogramme de centre O، يعني متوازي أضلاع مركزه O. Donc شنو كيعني هذا؟ كيعني أن O est le milieu des segments AC، يعني O هي منتصف القطعة AC ومنتصف القطعة BD. Donc O est le milieu de AC et BD. Donc puisque O est le milieu des segments AC et BD, cela veut dire que le vecteur AO est égal à vecteur OC est égal à OC. ولكن نردو البال مزيان لواحد النقطة، هي أنني ما يمكنش نقول OA est égal à OC. هنا كيولي عندهم دو سونس اوبوزي. لا، ما نخليش يكون عندي دو سونس اوبوزي. وي لو كرايون، ما نخليش يكون عندي دو سونس اوبوزي. دونك دائما نمشي بلو ميم سونس. نقول AO، هاد لو فيكتور AO من A حتى ل O est égal à OC. بالنسبة للضلع الآخر عندنا القطر الآخر on a O est le milieu de BD، donc BO est égal à OD. Voilà, OC est égal à AO, OD est égal à BO. Donc, OA plus OB plus OC plus OD est égal à OA plus OB plus AO. يعني au lieu d'écrire OC، هاد OC هادي غنبدلها بالقيمة ديالها، يعني بالمتجهة التي تساويها. غنحيد OC، كتبت OA plus OB هي هادي. au lieu d'écrire OC غادي نكتب القيمة ديالها، لأن نكتب المتجهة التي تقيسها اللي هي AO. فوالا. au lieu d'écrire OD غنكتب المتجهة التي تقيسها اللي هي BO. فوالا. ومن بعد غادي نجي OA بلس غنجيب حداها الفيكتور اللي كتبدا ب A، حيت هذه كتسالي ب A باش تمشي لنا A مع A. دونك فين اللي كتبدا ب A هنايا هي AO، نحطها حداها تمشي A مع A تبقى لينا OO هي هذه. وبالتالي غنمشي للاخرى حتى هي OB نحطها ونقلب على المتجهه اللي كتبدا ب B باش تمشي لينا B مع B وتبقى لينا OO. فوالا OO هي هذه. هنا عندنا متجهه منعدمه تساوي صفر، حتى هذه متجهه منعدمه تساوي صفر. صفر زائد صفر هي صفر. Donc, on a montré que OA plus OB plus OC plus OD est égal à 0. La deuxième question, ou bien la troisième, je déduis que AM plus BM plus CM plus DM est égal à 4OM. Donc, d'après la relation de Charles, اللي ممكن ترجعوا ليها في الفيديوهات الماضيين، عندنا AM est égal à AO plus OM. وعندنا BM est égal à BO plus OM. ما درنا والو هنايا، خدينا AM حطينا O الوسط باش تكون O هي الاكستريميتي ديال الاولى وتكون هي لوريجين ديال الثانيه. حنا كنا في التمارين اللي قبل كنمشيو من هذا المجموع لهذا الريزولطا، دابا غنديروا العكس،
غنمشيو من هاد الريزولطا نخرجوا نردوها مجموع. دونك اي حرف درناه هنايا الوسط غيعطينا هاد المتساويه. دونك ا او بلس او ام، و بي ام حتى هي غنحطو فيها او الوسط، غتولي عندي او هي ليكستريميتي ديال المتجهه الاولى اللي هي بي او، وغتكون هي لوريجين ديال المتجهه الثانيه اللي هي او ام. بالتالي غتولي عندي غنمشي للسي ام حتى هي ندير لها لا ميم شوز، وغنمشي لدي ام حتى هي ندير لها لا ميم شوز. دونك بجوج غندخل ليهم او. دونك شنو غيوقع ليا؟ غتولي عندي ا ام هادي بلس بي ام غتولي كتساوي ا ام غنعوضها بالقيمه ديالها، و بي ام غنعوضها بالقيمه ديالها. au lieu d'écrire AM plus BM, je vais écrire AO plus OM plus BO plus OM. Donc AO plus BO plus 2OM. حيت عندي هنا OM وهنا OM. Donc le résultat غتكون هي 2OM plus AO plus BO. عندي CM plus DM هادي بلس هادي غادي تولي هي هادي بلس هادي. الريزولطا ديال هادي بلس الريزولطا ديال هادي. دونك au lieu d'écrire C1 plus DM, je vais écrire CO plus OM plus DO plus OM. CO نزيدها على DO و OM plus OM هي 2 OM. دونك غنكتب 2 OM plus CO plus DO، يعني AM plus BM plus CM plus DM، يعني هادي زائد هادي زائد هادي زائد هادي شنو غيعطيوني؟ غيعطيوني 2OM plus 2OM هي 4OM plus AO plus BO plus CO plus DO. دونك نعاود نشرح ليكزارسيس. عندي هاد الريزولت، عندي هاد المجموع خصني نبين على ان AM بلس BM بلس CM بلس DM كيعطينا 4OM. غادي ناخد كل وحده فيهم. غناخد هاد AO نحطها هنايا، غندخل عليها O غتولي AM كتساوي AO بلس OM. غناخد BM نحطها هنا وندخل عليها O باش تولي BO كتساوي OM، يعني BO بلس OM BO بلس OM. ناخد CM حتى هي ندير لها لا ميم شوز، ندخل عليها هنا او في ليكستريميتي ديال الاولى وفي لوريجين ديال الثانيه، تولي او هي ليكستريميتي ديال الاولى ولوريجين ديال الثانيه. لا ميم شوز بالنسبه للدي ام. دونك من بعد ما درت هادشي كامل غادي نبدا نجمعهم. غادي نجمع ا ام بلس بي ام، نجمع هادي مع هادي غتعطيني هي هادي زائد هادي، وهادي الا جمعتها مع هادي غندير او ام بلس او ام هي جوج او ام، و ا او بلس بي او هي ا او بلس بي او. غنمشي دابا للسطر الثاني. عندي سي ام بلس دي ام، يعني هاد الريزولطا بلس هاد الريزولطا، وبالتالي سي او بلس دي او بلس او ام بلس او ام. او ام بلس او ام هي جوج او ام، سي او بلس دي او هي هادي سي او بلس دي او. دابا جمعت هادي مع هادي وجمعت هادي مع هادي، غادي نجمع دابا هاد السطر مع هذا باش تولي عندي ا ام بلس بي ام بلس سي ام بلس دي ام، ونشوفهم شحال غيعطيوني. دونك غادي يعطيوني جوج او ام بلس جوج او ام هي 4 او ام، 2 او ام بلس 2 او ام هي 4 او ام، وهنا ا او بلس بي او هي هادي، غنحط حداها سي او بلس دي او هي هادي. دونك سي او بلس دي او هادشي حتى هو غادي نجي عاوتاني نحسبو. غادي ناخد 4 او ام وغادي ندير ناقص، وغناخد المتجهات الاخرين كاملين غادي ندير لانفيرس ديالهم، يعني كانت عندي ا او غتولي موان او ا، بي او غتولي موان او بي، سي او غتولي موان او سي، و دي او غتولي موان او دي. انتبهوا جيدا، هادو كلهم عندهم موان، يعني غيولي يكون موان هو لو فاكتور ديالهم، وغادي ندخلهم كاملين لداخل او ا بلس او بي بلس او سي بلس او دي. دونك 4 او ام نكتبها هنا. هادو كاملين الا عقلتو درناهم في ليكزارسيس اللي قبل مباشره، برهنا على ان او ا بلس او بي بلس او سي بلس او دي كيعطيونا 0. دونك الريزولطا هي 4 او ام.
J'espère que vous avez bien compris. Si vous avez des questions, n'hésitez pas de me poser des questions sur le numéro affiché dans la description. Alhamdulillah, alladhi tatimmu bi ni'matihi as-salihat. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.